أيها الصياد، لقد أمسكت بي أخيرا. ماذا؟ السمكة تتكلم. نعم، وأنا هنا لأمنحك أمنية. أمنية؟ في قلب الجنوب كانت توجد قرية صغيرة على شاطئ البحر، حيث كانت البيوت مبنية من الحجر الجيري وأسقفها من القش. أغلب الناس في القرية كانوا صيادين يذهبون إلى البحر كل يوم ليحصلوا على رزقهم. كانت أمواج البحر تأتي وتذهب تماما مثل حياة السكان، ما بين الصعود والهبوط، لا يعرفون أبدا ما الذي سيحصل لهم في اليوم التالي. البحر كان أصدقاءهم وأعداءهم في نفس الوقت. رغم أن البحر كان يجلب لهم رزقا، إلا أنه كان قاسيا في بعض الأحيان، ولا يكاد يمنحهم ما يكفي للعيش. بينما كانت الحياة في القرية تمضي بصعوبة، كان هناك شاب يدعى سليم. كان سليم معروفا بين أهل قريته بأنه صياد مخلص، ولكنه كان يواجه الكثير من الصعوبات. عاش مع أمه المريضة في كوخ صغير على أطراف القرية. والده الذي كان أيضا صيادا توفي في حادثة بحرية عندما كان سليم في سن صغيرة، ومنذ ذلك الحين كانت أمه هي الشخص الوحيد الذي يشعر معه بالراحة. كان سليم يعيش مع أمه في فقر شديد، وكان كل يوم بمثابة تحد جديد. لكن بالرغم من ذلك كان سليم يحمل في قلبه أملا دائما أن الفرصة ستأتي. كان يجد راحته في البحر، ففي أعماق البحر كان يشعر أن كل شيء ممكن. كان يبحر في الليل كثيرا بعيدا عن الشاطئ، يحدق في السماء ويركز على أمواج البحر، متمنيا أن يجد سرا سيغير حياته وحياة أمه. في إحدى الليالي المظلمة، عندما بدأ الغروب يلون السماء بلون ذهبي، قرر سليم أن يذهب بعيدا في البحر. دفع قاربه باتجاه المياه العميقة بعيدا عن مكانه المعتاد، ليبحث عن فرصة جديدة. كانت الرياح هادئة والسماء صافية، وكان كل شيء في العالم يبدو ساحرا. سليم جلس في قاربه ممسكا بشبكته بعناية. كانت الشبكة قديمة، لكن لا بد أن هذه الليلة كانت مختلفة. كل شيء في قلبه كان يخبره أن البحر اليوم سيعطيه شيئا. مرت بضع ساعات من الصمت، وكان سليم يتنهد من حين لآخر. البحر هادئ جدا، والوقت يمر ببطء. شعر في قلبه بشيء غريب، كأن هناك شيء يقترب، لكن الشبكة كانت خالية. فجأة شعر بثقل مفاجئ، وتحركت الشبكة بسرعة. سحب سليم الحبل بكل قوته، وكان القارب يتمايل بسبب الثقل. وعندما سحب الشبكة إلى الأعلى، اكتشف ما كان بداخلها: سمكة كبيرة كانت تلمع بألوان غريبة، وتبدو كأنها قطعة من قوس قزح. عيونها كانت واسعة ومشعة كأنها نجوم في السماء. توقف سليم عن السحب وحدق في السمكة بدهشة. لم ير مثلها من قبل. كانت جميلة جدا لدرجة أنه شعر وكأنها جنية بحرية. وفجأة سمع صوتا خافتا رقيقا وكأنه همسات البحر: لا تخف يا سليم. تراجعت السمكة لتطفو فوق الماء، وظهرت وكأنها تنظر إليه بشكل مباشر. أنا لست سمكة عادية، بل من نسل قديم يحرس أسرار البحر. سليم الذي كان قد بدأ يشعر بالخوف قفز إلى الوراء، لكنه تماسك سريعا. كان يعتقد أن البحر يحمل أشياء سحرية، لكنه لم يتوقع أن يتكلم شيء من ذلك. هل أنت حقيقية؟ أجابته السمكة: نعم، وأنا هنا لتمنحك 7 أمنيات، لكن أحذر، فكل أمنية ستكشف لك شيئا جديدا عن نفسك. صمت سليم للحظة. كان قد سمع كثيرا عن الأساطير التي تحكي عن سمك البحر السحري، لكنه لم يصدقها أبدا. قال: 7 أمنيات؟ ماذا يعني هذا؟ أجابته السمكة بصوت ناعم: كل أمنية ستمنحك ما تريد، لكن يجب أن تختار بحكمة. سليم كان يعاني بسبب مرض أمه الذي لا يطاق. لم تكن أمه قادرة على الخروج، وكانت حالتها تزداد سوءا يوما بعد يوم. كانت تعاني من آلام شديدة، ورغم ذلك كانت دائما مبتهجة، تمنحه الأمل في كل لحظة. كان هو أمله الوحيد في هذا العالم. لهذا كانت أمنيته الأولى واضحة في قلبه. قال سليم بصوت خافت: أتمنى أن تشفى أمي من مرضها. السمكة أغمضت عينيها، ثم أضاءت جسدها بنور أزرق ساطع. في تلك اللحظة تحركت الأمواج، وانتشرت هالة من الضوء حول سليم. وعندما وصل إلى كوخه في الصباح، وجد أن أمه قد استفاقت تماما من مرضها، وقفزت من سريرها قائلة: سليم، أنا بخير الآن. كانت هذه أول أمنية، ولكنها غيرت كل شيء. شعر سليم بموجة من الفرح والراحة العميقة، فهو لم يعد يشعر بالذنب حيال مرض أمه. بعد أن تحققت أمنيته الأولى، شعر سليم أن البحر قد فتح له أبوابا جديدة. هو الآن لديه أمه بصحة جيدة، لكن أحلامه لا تزال تحتاج إلى المزيد. فقد كان هناك شعور دائم بالقلق يسيطر عليه: الفقر الذي عاش فيه طوال حياته، القلق من المستقبل، والتحمل اليومي لمسؤولية أمه. لهذا قرر سليم أن يطلب من السمكة أمنية أخرى. قال: أريد أن أصبح غنيا، لا أريد أن أعيش في الفقر بعد الآن.
السمكة ابتسمت له وأضاءت بضوء ذهبي قوي، وعندما استفاق سليم في الصباح اكتشف أن بيتا كبيرا قد ظهر أمامه وفيه صناديق مليئة بالذهب واللؤلؤ. كان أغنى رجل في قريته الآن، لكن لم يكن كل شيء كما توقع. فبينما كانت المال يفيض بدأ يشعر بشيء غريب. الناس بدأوا يأتون إليه ليس بسبب محبته، كانوا يطمعون في ثروته فقط. شعر سليم بالوحدة أكثر من أي وقت مضى، وبدأ يدرك أن المال ليس كل شيء. مع مرور الأيام أصبح سليم شخصية محورية في قريته الصغيرة. عاد الناس إلى البحر، ولكنهم كانوا أكثر اهتماما به، وهو الرجل الذي تحققت أمنيته الأولى. تحول الكوخ الصغير إلى قصر رائع، وعاش سليم وأمه في راحة لم يعرفوها من قبل. كانت أمه سعيدة جدا بعودتها إلى حياتها الطبيعية، وأصبحت أكثر صحة ونشاطا. لكن سليم لم يكن قادرا على التخلص من شعور غريب داخله. رغم أنه الآن غني، إلا أنه كان يشعر بالوحدة أكثر من أي وقت مضى. لقد كانت تلك الهدية السحرية التي منحته إياها السمكة هي البداية فقط. بعد أن تحقق له ما كان يحلم به، أصبح سليم يفكر في الأمنيات الأخرى التي يمكن أن يطلبها. في إحدى الليالي، بينما كان جالسا بمفرده في القارب بعيدا عن الشاطئ، أخذ يحدق في السماء اللامتناهية. شعر أن البحر يخفي شيئا أكثر من المال أو الصحة. كان الفراغ الداخلي يزداد في قلبه. قرر سليم أن يذهب إلى البحر في صباح اليوم التالي ليطلب أمنيته الثانية. وصل إلى نفس المكان الذي التقى فيه السمكة السحرية للمرة الأولى. حينها ظهر الضوء الأزرق من جديد، وتجمعت الأمواج لتشكل دوامة خفيفة حوله. ظهر صوت السمكة مرة أخرى: سليم، ماذا تريد أن تطلب هذه المرة؟ فكر سليم مليا، ثم قال بصوت عميق: أريد أن أصبح غنيا، أريد أن أعيش حياة أفضل، لا أريد أن أفكر في الفقر مجددا. السمكة ابتسمت وأضاءت بحالة سحرية، ثم قالت: أمنيتك تتحقق، ولكن احذر، فالمال ليس كل شيء. ومع طلوع الشمس في اليوم التالي اكتشف سليم أنه أصبح أغنى رجل في القرية. كانت صناديق الذهب واللؤلؤ قد ملأت بيته بالكامل، ولكنه بدلا من أن يشعر بالسعادة ازداد شعوره بالوحدة. كان المال كثيرا جدا، لكنه لم يكن قادرا على مشاركة هذه الثروة مع الآخرين بطريقة حقيقية. بدأ يشعر أن الناس لا يتعاملون معه بسبب شخصه، بل بسبب ثروته فقط. أصدقاؤه القدامى الذين لم يتعاملوا معه من قبل بدأوا يأتون إليه فقط ليطلبوا المساعدة المالية. كانوا يتطلعون إليه كمصدر للمال فقط. أصبحت زيارته مليئة بالطلبات، ولم يكن أحد يراه كما كان في الماضي. بدأ سليم يشك في صدق مشاعر الناس تجاهه. في يوم من الأيام، بينما كان يقف أمام نافذته ينظر إلى البحر البعيد، شعر بشيء من الضيق الداخلي. كان يتمنى أن يعيد الأمور إلى ما كانت عليه، لكنه شعر أن هذه الأمنية ربما لا تكون كافية. قرر سليم أن يعود إلى السمكة السحرية في أقرب وقت ليطلب منها المزيد من الأمنيات. وعندما عاد إليها قالت له السمكة: ماذا تريد الآن يا سليم؟ قال سليم بصوت حزين: أريد أن أجد الحب، أريد أن أعيش حياة مليئة بالناس الذين يحبونني. ابتسمت السمكة وقالت: أمنيتك ستكون صعبة، ولكن سأمنحك ما طلبت. في اليوم التالي قابل سليم امرأة جميلة تدعى مريم، وهي فتاة طيبة ومليئة بالحب. دخلت إلى حياته بطريقة غير متوقعة. كانت مريم تحمل قلبا نقيا، وقد أعجب سليم بشخصيتها أكثر من أي شيء آخر. شعر لأول مرة أنه يمكن أن يكون محبوبا بسبب شخصه وليس ثروته. لكن مع مرور الوقت بدأ سليم يلاحظ أن مريم كانت تهتم به، ولكن فقط بسبب ماله. بدأت تطلب منه المزيد من المال بشكل مستمر. بدأت تشعر بأن سليم ليس محبوبا من أجل شخصه، بل من أجل ما يملكه. شعر سليم بالضياع وعاد إلى البحر مرة أخرى. قالت السمكة له: ما الذي تطلبه هذه المرة؟ أجاب سليم: أريد أن أعيش حياة طبيعية، حياة لا تكون فيها الأموال هي المفتاح الوحيد للسعادة. قالت السمكة بصوت منخفض: كلما طلبت شيئا اكتشفت أن كل أمنية تكشف لك جزءا من الحقيقة، والمال ليس الحل. في اليوم التالي قرر سليم العودة إلى حياته السابقة. عاد إلى البحر وأخذ قاربا صغيرا. قرر أن يترك المال وراءه وأن يعيش حياة بسيطة مع أمه. قرر أن يتخلص من الثروات التي جلبها له البحر. في النهاية أدرك أن الحياة ليست عن المال، بل عن العلاقات الحقيقية التي تربط الناس ببعضهم. سليم عاد إلى قريته ببساطته القديمة وأصبح أكثر حكمة من ذي قبل. أدرك أن الحياة الحقيقية ليست في كثرة المال، بل في الحب والصداقة والعلاقات الإنسانية. السمكة السحرية بعد أن منحت سليم جميع الأمنيات التي طلبها اختفت عن الأنظار، تاركة إياه مع درس عميق: أن السعادة الحقيقية لا تأتي من المال أو الثروات، بل من النية الطيبة ومن العيش بشكل صادق مع الذات ومع الآخرين. عاد سليم إلى البحر مع أمه، حيث شعر بالراحة والسلام الداخلي. بدأ يزرع في قريته حبا وصداقة حقيقية، وأصبح مصدر إلهام للكثيرين. لقد تغير إلى الأبد، وأصبح يعرف أن الحياة البسيطة هي أجمل ما يمكن أن يمتلكه الإنسان. مرت الأيام بسرعة، ووجد سليم نفسه قد تغير تماما. عاد إلى قريته القديمة.
حيث البساطة هي كل ما كان يحتاجه ليشعر بالسلام الداخلي. بعد أن ترك وراءه المال، بدأ في إصلاح علاقاته مع أهل قريته الذين كانوا دائما ينظرون إليه باعتباره مجرد الصياد الفقير. لكن اليوم، وبعد أن مر بتجارب عديدة، أصبح سليم شخصا جديدا، شخصا أكثر صدقا وأكثر حبا. استفاقت أمه من المرض وعادت إلى حياتها البسيطة مثلما كانت قبل أن تداهمها أوجاع المرض. كانت تلاحظ على سليم كيف تغير بشكل كبير. لم يعد ذلك الشاب الذي يبحث عن المال أو الثروة، بل أصبح شخصا يبحث عن المعنى الحقيقي للحياة. كان يزرع في قريته الأشجار، ويساعد الناس في إصلاح منازلهم، ويشاركهم أفراحهم وأحزانهم. كان سليم يقضي أيامه مع أصدقائه الجدد، والذين كانوا يعاملونه كما هو، وليس كغني أو فقير. كانوا يهتمون له، ليس لأنه يملك المال، بل لأنه كان يقدم لهم من قلبه الطيب. أصبح كل شيء في حياته أكثر بساطة، وبدأت الابتسامة تظهر على وجهه أكثر من أي وقت مضى. وفي إحدى الأيام، بينما كان سليم يجلس مع أصدقائه على ضفاف البحر، عادت الذكرى القديمة إليه. كان يتذكر اللحظة